الخير عليكم والسلام حبيباتي. اليوم جبت لكم وصفة ثانية رائعة ولا تقل أهمية على الوصفة السابقة. صراحة الوصفات اللي يدخل فيهم مثل الثوم والحسل وزيت الزيتون والزعتر، هذو كلهم يداووا، هذو كلهم فيهم منافع كبيرة. وطبعا ما دام الوصفة فيها أشياء طبيعية إلا ما داوتش ما تضرش. المهم أنا عندي وصفة اليوم أحبائي مثل الأنتيبيوتيك، فيها الحسل الحر، فيها الثوم، حبة ثوم كاملة وحسل وزيت الزيتون. راح نوريكم طريقة الاستعمال كيفاه. المهم الحبة تاع الثوم أنا فصصتهم ووضحت عليهم من الماء وغليتهم حتى حصلت عليها هكذا. المهم ديروهم بهم بجلوفهم هكذا كي يطيبوا يتفصلوا لكم بسهولة، يعني تقدروا تنقوهم بسهولة. انا نقيهم هنايا. وبالنسبه للوصفه السابقه اللي كنت وضحتها في الفيديو السابق، راح نديرها لكم في شاشه النهايه، اللي فيها 7 مكونات. كاين واحد البنات قالوا لي، المهم سيدات، قالوا لي ما حبوش يشربوها لهم اولادهم. طبعا مش راح يشربوها الاولاد ما يحبوش اشياء كيما هذه، خاصه الثوم والبصل وزيت الزيتون. كوني هانيه ما يحبوهاش بصح. لكن على جال المرض لو كان تختي فكرون تجيبوه لي ناكلو. اختي كل واحد كيكون مريض حتى لو جبتوا لي فكرون تقولوا لي قليه طيبيه غليه ناكلو على جال المرض، سورتو كورونا. المهم راح نعطيكم طريقه باش درتها لبنتي باش شربتها لي. طبعا الاولاد مش راح يشربوها، لكن حتمت عليها شربتها وصراحه صابت راحتها عليها. وجيت اليوم نوريكم هذه الطريقه. انا بعد ما وضحت زوج مغارف في كاس ماء، درت لها لاباي وقلت لها حاولي بالعين يفك وتشربيها، يعني ما تشميش ريحه البصل والثوم. مادام وصفه تفيدنا غير على جال الريحه، واصلا الواحد كيكون مريض بالكورونا مش راح يعطي اهميه للريحه. طبعا ما كش راح تشمي، خاصك غير تشمي الريحه. المهم تبري وتريحي الحاجه اللي ما تكونش اللي تكون بنينه، هذيك تزيد غير المرض. الحاجه اللي تكون مره طبعا فيها الافاده بزاف. المهم هنا هذاك الثوم قطعته مربعات كما راكم تشوفوا. المهم قطعته قطع صغيره هكذا، جيبي في حاجه تقدري ديري فيها حاجه عريضه شويه. قطعته كما راكم تشوفوا مربعات، وضفت له 3 ملاعق حسل، ملاعق اكل حسل حر. طبعا انا راح نضيف له هذه اللي سقطت هنا، ندير له 3 ملاعق اكل. قلت لكم هذه الوصفه كأن تقوي لي زونتي كور، يعني تقوي المناعه. طبعا ما دام المناعه تاع جسمنا تكون قويه، المرض مش راح يتغلب علينا. هذه تقوي المناعه. وهذا الحسل طبعا معروف واش يدير. زيت الزيتون كلهم طبيعيين، حتى الاشياء اللي عملتهم في الفيديو السابق كلهم اشياء طبيعيه، وكلهم معروف عليهم باللي فيهم مقويات للجسم، يعني فيهم ملاح للدواء. الثوم راكم عارفينه يستعمل كأنتيبيوتيك، يعني مليح. سمحوا لي على الحس، راهو عند الجوارين ما نقدرش نتحكم في الحس عند الجوارين. المهم ندير 3 معالق، درت 3 ملاعق زيت حسل، نضيف لهم 3 ملاعق زيت الزيتون. استسمح على هذا الحس، راهو من عند الجوارين. المهم هنايا وضعت 3 ملاعق حسل، 3 ملاعق زيت الزيتون، حبة ثوم كاملة. نجيب هنا نحاول نميكسيهم هكذا بالميكسور، يبقى شكل تاعهم على شكل مربى. المهم انا نطحنهم ونقول لكم طريقه الاستعمال. المهم هذه الوصفه مش كما الوصفه السابقه. الوصفه السابقه تدي 2 ملاعق كبار في كاس ماء، هذه لا، هذه كل الصباح ملعقه على الخوا. تقدري وراك المهم على الخوا يكون احسن. ملعقه اكل الصباح، ملعقه الفطور، وملعقه في الليل. كانك تدي في انتيبيوتيك. هما الاشياء الطبيعيه تكون احسن من الشيميك. طبعا هذه حاجه معروفه. هكذا لازم نحصلوا على شكل مربى على هذا الشكل، ونديروها في علبه جانبا. شوفوا هكذا لازم تكون تطحنوها هكذا، حتى لو خليتوا قرصاتهم هكذا ولا ما كاش مشكل. المهم احنا هكا باش تسهل علينا، راح تمتزج بالحسل والزيت الزيتون وتسهل على الاولاد ياكلوها. مهم مليحه للكبار والصغار. هنا قلت لكم ندو مغرف اكل كبيره الصباح
وحدة الفطور وحدة في الليل، ونوضعوها في علبة هكذا، ونعطوا الأولاد 3 مرات في النهار، ولينا طبعا أفراد العائلة. بالنسبة للأولاد تعطوا لهم إحنا الكبار ملعقة كبيرة، للأولاد تعطيهم ملعقة متوسطة، ماشي صغيرة صغيرة بزاف وماشي كبيرة بزاف، كاين واحد الملاعق يجوا صغار ومتوسطين. المهم يعني نص الملعقة الكبيرة. هذا هو فيديو لنهار اليوم، إن شاء الله تفيدكم هذه الوصفة أحبائي. ما تنسوش تبارطاجوا الفيديو، ما تنسوناش باللايك والاشتراك، وإلى اللقاء.